دكتور خلاص نبدأ. اكتبوا في الجروب. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هناخد الايه؟ علاج المريض. اول حاجه بالنسبه للكيلو ابدومينال وول، اللايرز بتاعت الكيلو ابدومينال وول. نمبر 1 السكين. تحت السكين بلاقي السوبرفيشال فاشي. السوبرفيشال فاشي عباره عن 2 لايرز، اوتر فاتي لاير وإنر ميمبرينس لاير. بعدها بلاقي الماسلز بتاعت الانتيريور ابدومينال وول 3 لاير، الاكسترنال والانترنال والترانسفيرسز. بعدها بلاقي الفاشيا ترانسفيرساليس. بعد الفاشيا ترانسفيرساليس الاكسترا بريتونيال فات. بعد الاكسترا بريتونيال فات البريتونيال. بعد كده الانتست. دي اللي هي بتاعت الانتيريور ابدومينال وول. بالنسبه للسكين، السكين اللي بنفهم فيها الانرفيشن بتاعها عشان الريفيرد بين. بص تلاقي السكين بتاعت الانتيريور ابدومينال وول سبلاي فيه اللور 6 انتركوستال نيرف وال 1. ال 1 اباف الانجوينال ليجمنت. وبعدين 7 راس 7 و8 و9 الابيجاستري. وعند فين 10 عند مين؟ عند الخلايا. تحت الأوبريتس تلاقي 10 نقاط، تحتها 11 و12. دي الفيرماتومز بتاعت الانتيريور ابدومينال وول عشان الريفيرد بين. يعني مثلا عندي بين سواء كان من البيبتيك ألسر، سواء من البرين كرياتايتس، سواء من الكوليسيستايتس، سواء من الترانسفيرس كول. الأربعة ده هم الكاركترستيك الريفيرد بتاعهم في الإبيجاستري. يعني بيليريكوليك يبقى في الإبيجاستري. فين بتاع البيبتيك ألسر في الإبيجاستري. بنكرياتايتس فين في الإبيجاستري. ليه؟ لأن الأورجانز دهيت بتبقى الريفيرد بين بتاعها بثلاثي 7 و8 و9 اللي هم بيسبلاي الاريا بتاعت الجاستري. الانتستين كلها بما فيه الابندكس بتروح ل 9 و10 و11. يعني لو عندي كوليك سمول انتست هي السبب في الاوصالات الايه؟ اراوند امبلايكس 7 اللي هي 9 و10 و11. ده البين رايزنج فروم ذا انتست يوجوالي ان ذا سنتر اوف ذا ابدومن. حتى الريفيرد بين ابندكس زي ما انتم عارفين بالتركيب اراوند امبلايكس بنشيفتس ذا رايت الياك. دول 11 اهو. الاريا بتاعت الهايبوجاستري تحت الامبلايكس دهيت ده بيبقى جاي من البلبس، من اليورينري بلادر، من الاوفيريان،
من التيوبس بتاعت لو كركبين ده الهايبوكاستري. تمام. فالريفيرد بين ده بيرتبط في الدرماتوز بتاعت السكين. تمام. وعارفين ان اي اورجن بيبعت الاول ريفيرد بين، وبعد كده اول ما ينزل في البريتونيوم ويحصل بيريتونايتس بيبقى البين يتغير تماما، يبقى شارب رايز كريس مع الموفمنت مع الريسبيريشن مع الكابينج، وفي ماسل جار وفي ريباوند تندرنس زي الابندكس بالظبط. تبدا الاول بين عشان ده فيسرال بين. يوجوال الفيسرال بين away from the organ، لكن السوماتيك بين بيبقى لوكالايز وتحتيه الاورجن. عشان كده التندرنس is important in diagnosis. ليه؟ tenderness means ان تحت ايدي disease organ. لما بلاقي في tenderness موجوده في الابيجاستريك تحت الاكزيفويد بروسيس اهو، دي ألسر. تكتيكال tenderness في الابيجاستريك and الاكزيفويد بروسيس ده ألسر. بيبتيك ألسر. tenderness at the tip of the right nine costal cartilage هو is called bladder affection. tender burners appendix. tenderness في الليفت نمبر والليفت اريا فوسا ده disease descending colon، سواء كان في diagnosis spastic colon او حاجه زي كده. التندرنس localize the site of the lesion، لكن البين بين اللي هو referred to cannot crosses away from the site of the lesion. طيب ندخل بقى في الايه؟ في الجد اللي انتم عايزينه، وهي الايه؟ الانفايرمنت كمان والهيربس. انا اخترت حته كتيره جدا من الكوره عشان اشرح حاجه. عندي دي الكوره اهو، وادي الساي اهيد، وادي الانفايرمنت ليجامنت سيبريتنج الساي من الكوره وادي الاكزيكتور بروسيس وادي الاكسترا. اول ماسلز بقابلها الاكسترنال اوبليك. هذه الاكسترنال اوبليك طالعه من الرمس من فوق، والفايبرز نازله بتاعتها داونز اهو، وبعدين تتحول لابونيوروزس. ابونيوروزس، هذا الابونيوروزس يجي نازل وجاي ماسك في الانتيريو سوبيريور سباين وماسك في البيوبيك توبركل ويجي راجع على نفسه. وميديا ان هو يقابل الابونيوروز بتاع المصل الثانيه في اللينيا البا. لو خدت منظر جانبي اكسترنال اوبليك هبص الاقي المصل نازله في اول دوره والابونيوروزس، وبعدين تيجي راجعه على نفسها طالعه تاني، وعندها الانفايرمنت ليجامنت من الانتيريو سوبيريور إلياك سباين لغايه البيوبيك توبركل. اللينيا قلب معموله بالفايبرز بتاعت السيرفيس تمام. above and media to the pubic tubercle، وابص الاقي في فتح opening بالاكسترنال اوبليك ابونيوروز. هذه الاوبننج is triangular. It lies above and media to the pubic tubercle. هذه الفتحه دهيا بيسموها الاكسترنال او superficial inguinal ring.
superficial inguinal ring فتحه as the superficial as the superficial inguinal ring بتعدي بلاش superficial ادي السوبرفيشال انجوانا رينج بتعدي السبرماتيك بول والسبرماتيك اللي بيبدا بيطلع الايه السبرماتيك بول واول ما يطلع السبرماتيك بول بتغطيه الرينج السوبرفيشال انجوانا رينج دهيت بتغطيه بالفاشل اللي هي اكسترنال سبرماتيك فاشل ويطلع معاها الإيميو السوبرفيشال انجوانا بتطلع سبرماتيك بول ويبتدي انجوانا والسبرماتيك بول طلعت تيجي مغطياه بالاكسينا سبرماتيك فاشل الإيميو انجوانا نيرف one of the content of the انجوانا الأمامي. هذا النيرف بيسبلاي الانتيريور two-thirds of the scrotum بيسبلاي part of the skin of the thigh and the root of the penis skin of the root of the penis. ليه بقول لكم كده؟ أنا دي أكتر اوبريشن لو عنده انجوانا هيرنيا وعمل نورافي او عمل اي حاجه ممكن الاليو انجوانا ده بينعوض وبعد كده بص الاقي فيه انستيك الانديرو بروسيس الابر بارت اوف ستار يوتو انجري اليو انجوانا تمام. دي الاكسترنال اوبليك هي اللي عامله الانجوانا ليجمنت وهي اللي راجعه على نفسها عشان تعمل هذا الانجوانا دي لو انا شلت هذه المصل بتاعي هلاقي تحتها اللي هي الثانيه الانترنال اوبليك مصل. الانترنال اوبليك مصل خارجه من الانجوانا ليجمنت اللاترال تو سيرس فوق عشان هنا في جاب هي مش طالعه منها الفايبرز بتاعتها بتروح وبينسات الانتو اللينيا قلب الطريقه معاك مش مهمه لكن اللور فايبرز دهيت بعيده عن الجلد الجوبات بتعمل ارشنج فايبرز عشان تروح لزياده الانتو دايبيرو كريس. بص الاقي هنا اهو ادي الانترنال ودي خارج من النهار وعامله ارشنج فايبرز عامله ارشنج فايبرز عشان تروح لانساتس في البيوبيك كريست الانترنال اوبليك. لو انا شلت الانترنال اوبليك هلاقي تحتها ترانسفيرسال اكونس العرض وبرضه ايضا خارجه من اللاترال سير بتاع هذا الانجوانا ليجمنت وده هتعمل انسيرشن في اللينيا قلب. لكن اللور فايبرز بتاعتها تعمل ارشنج فايبرز عشان تروح تنسيتس في البيوبيك كريست مع الدكتوريتور الكسرات في تو ارشنج فايبرز ترانسفيرسال والانترنال اوبليك
ويروحوا يعملوا لي الكونجوينت تندون. هذا الكونجوينت تندون ده هو اللي بيمسك الجلد الكريس. لكن دي الارشنج فايبرز اللي هي طالعه هنا جوه الارشنج فايبرز هي رايحه عشان تعمل كونجوينت عشان تعمل انسيشن في الجلد الكريس. وهنا اتعمل الجلد. بص الاقي هو ده الجوانا دي بص الانتيريور وول بتاعها الاكسترنال اوبليك والانترنال اوبليك والترانسفيرسس ابدومينس ديت في بعض الناس بتبقى الاكسترنال والانترنال وول البوستيريور وول الكونجوينت اند الروف اللور ارشنج فايبر بتاعت الانترنال اوبليك والترانسفيرسس الفلور للجوانا وفي ناس بيحطوا اللاكونا بينهم. دي الباوندرز بتاعت الجوانا كده. بص الاقي الجوانا الكنال بتبدا من بره ورا المصل دهيت عليها على طول الفاشيا المصل السادس. الفاشيا المساحه عليها الاسره والدنيا الفات والبريكوم. تمام. الجوانا الكنال اولا بتبدا من الديب رينج. الديب رينج دهيت فتحه في الفاشيا الراسب السادس. وهذه الفتحه في الفاشيا الراسب السادس about half an inch above the mid-inguinal point between the anterior spine والسيمسس pubis. فوق هون في فتحة بتجيب الجوينال رينج. الفتحة ديت في الفاشيا ترانسفيرسالز. لو خدت الليرز بتاعت الكنال هي من قدام الاكسترنال ودي هنا ترانسفيرسس ابدومينس وحاليا هو في الكونجوين تندون وراه الفاشيا ترانسفيرسالز. والفاشيا ترانسفيرسالز فيها فتحه ده الديب رينج وتمشي هذه الفتحه لغايه ما توصل للسوبرفيشال رينج اللي هي في الايه؟ الابروسس بتاع الاكسترنال. فاهمين؟ فاهمين؟ تمام. فالديب رينج often each above the leading one of one or the minuscule spine symptoms. دي فتحة الفاشيا ترانسفيرسالز جوه اخر اللي هي ورا الفاشيا. وبعدين تمشي الكنال اللي عملها الارشنج فايبرز تمشي الكنال لغايه ما تطلع لبره من السوبرفيشال الجوينال رينج اللي هي موجوده في الفيشيا في الروس تحت الاكسيرنال اوبليك. الكونتنت بتاعت هذه الكنال السبرماتيك كور المين ومعاه الجنتال برانش والجنتال كوترال نيرف ومعاه الاليو انجوينال نيرف. دول كونتنت في المين والجنتال برانش بتاع الجنتال كوترال نيرف داخل عشان بيمثل مصر. في الفيميل مفيش سبرماتيك كور في راوند ليجمنت اليوترس ومعاه الاليو انجوينال نيرف ومعاه الجنتال برانش والجنتال كوترال نيرف. دي الكونتنت بتاعتنا. تمام. السبرماتيك كله بيدخل من الديب رينج. الديب رينج اهي ادي السوبرفيشال رينج اهي وادي الانجوينال كانال. هذه الانجوينال كانال is above the medial half of the inguinal ligament about 4 cm length. تبدا من الديب رينج للسوبرفيشال رينج وبلد للانجوينال ليجمنت. كل ستراكشر تدخل من الديب رينج. يعني عندي التستيكولار ارتري، التستيكولار فين، السيمباثيك نيرف اللي فاتت بتاع لسه طالعه ده من الباص والارتري تو ذا باص والجنتال برانش والجنتال كوترال نيرف
كل ده كله داخل من الديب رينج. اول ما يدخل من الديب رينج الستراكشر دهيت، الديب رينج تغطيها بفاشيا اللي هي الانترنال سبرماتيك فاشيا. ولذلك الانترنال سبرماتيك فاشيا دهيت جايه من الفاشيا ترانسفيرسال، لان جايه من الفتحه دهيت، والفتحه دي اصلا في الفاشيا ترانسفيرسال. فدهيت دي اللي هي دي فاشيا. في الاكسيرنال سبرماتيك فاشيا وفي الانترنال سبرماتيك فاشيا. دي الانترنال سبرماتيك فاشيا. بعد ما تدخل الاستراكشر ده في المجوانال كانال بتلاقي اللور ارشنج فايبرز اهي عاملاها جوه. فتيجي الانترنال كومبليت ده بعد مصل فايبرز محوطه هذا الايه؟ السبرماتيك كورة. هذه المصل كريماستيك مصل الفاشيا. الكريماستيك مصل الفاشيا دي جزء من الانترنال كومبليت. والنيرف سبلاي بتاعها الجينيتال برانش والجينيتال فيبرال نيرف اللي داخل من ضمن الكونتين والجوينال كانال. اول ما يطلع السبرماتيك كور ده من السوبرفيشال رينج ده تيجي مغطياها بالاخر لير اللي هي الاكسترنال سبرماتيك فاشيا. الاكسترنال سبرماتيك فاشيا طالعه من ابني روز بتاع السبرماتيك. الكريماستيك ماسل طالعه من الانترنال. الانترنال سبرماتيك فاشيا طالعه من الفاشيا ترانسفيرسال. ودول الكفرنج بتوع السبرماتيك. النيرف الوحيد اللي بيدخل من جوانا كده مش من الديب رينج الإليون جوانا نيرف. الإليون جوانا نيرف يتم ماشي ما بين الماسلز لغايه ما يوصل للكونجنكتيفا، يعمل بيرسنج للكونجنكتيفا بداخل الجوانا نيرف وسبلاي الكونجنكتيفا. سبلاي هذا الكونجنكتيفا. ويجي طالع من السوبرفيشال رينج مع الكونجنكتيفا وبعد ما اخترق كتير الإليون جوانا نيرف. تمام. هذا الإليون جوانا نيرف يسبلاي الكونجنكتيفا. وزيك لو حصل انجري ليه وبيحصل يونيك ابنسايتس، لو الانسيجن بتاعها مور تورز لان توصل اكسباير. انتوا عارفين ان ده بقطع المصل بسبب البيكول في الانسيجن بتاع الابنسايتس. ممكن اقطع معاه ايليون جوانا. لما اقطع ايليون جوانا مين اللي هيحصل له داياليسيس؟ الكونجنت من وراه فاشيا ترانسفيرسال اللي عامله الفلور بتاع الايه؟ الفيمورال الجوانا تريانجل. الجوانا ده اللي بيطلع منه الدايركت هنا. وزي انجر هذا الجوانا نيرف باراليسيس الكونجنكتيفا وبيدينا على طول دايركت الجوانا نيرف. هذه ايه؟ ادي السايد اهي. ادي الفاينل اهو. وادي ريكتس ابزوربس ماسل. بتاعت الناحيه الرايت above الميد بوينت upper inch above الميد انجوينال بوينت من نص المسافه بين الديسكولاكس سباين وسيمس البيوبس بلاقي الديب انجوينال بين فتحه الفاشيا ترانسفيرسال. اللوكاليزيشن بتاعها ده امبورتنت كمان بالنسبه لكم في الدايجنوزس بتاع الهيرنيا دي، هل هي دايركت ولا اندايركت؟ اللي هو بيسموه ديب انجوينال تيست. بخلي العيان بتاع الهيرنيا ينام على ظهره ويرجع الهيرنيا تاني، وبعد ما يرجعها اجي انا احط صابعي على السيرفس بتاع الديب رينج دهيت
وبعدين نخليه يقوم يقف تاني من الكحل. لو نزلت الهرنيا يبقى دي مش اوبليك، مش اندايركت، دي دايركت هرنيا. لو ما نزلتش تبقى ديت اندايركت، يعني الشاذ بقول له الكحل بينزل، ده اندايركت هرنيا لان انا قفلت الطريق فتح. تمام. زي ما انتم عارفين الهرنيا عباره عن inclusion through a defect في الانتورا والموضوع. يعني ده الانتورا والموضوع فيه ديفكت، هذا هو الديفكت. ابص الاقي نتيجه كرونيك كونستيبيشن، نتيجه كرونيك كف، نتيجه كرونيك فلوما، ناس ابص الاقي البروتونيه يجي عامل بروتوجن ثرو ذيس ديفكت ويعمل لي ساك. دي الساك بتاعت الهرنيا is a part of the peritoneum and is connected with the general peritoneal cavity. عشان كده الهرنيا it gives an expansile impulse on cuff ودي characteristic. يعني لما الاقي swelling gives expansile يعني كله بيكبر impulse on cuff دي هرنيا لانها الساك بتاعتها مرتبطه بالجنرال peritoneal cavity. حته البريشر هيزيد في الساك وصلها تكبر gives impulse on cuff. ثانيا ريديوسر الكونتنت بتاعتها ممكن ارجعها تاني في الابدوم، ودي الاثنين دول one of the most important characteristics of the hernia. And this mass is expansile impulse on cuff وريديوسر واد اوربسز اللي هي weak اوربسز في الانتورا. فدي الساك لها نك اللي هي مكان ما بتطلع من النك ولها بودي والفندس بتاعتها. لكن دي النك اوف ذا ساك. النك اوف ذا ساك دهيت ثرو ديفكت. عشان كده النك اوف ذا ساك از ا كومن سايت فور سترانجليشن، از ا كومن سايت فور ريديوسيبيليتي. ليه؟ لان نارو وبعدين بيحصل فيها فايبروسس اول تايم، يجي زنقه على النك، يجي قافله البلاد سبلاي بتاع الهرنيا، يحصل كومن سايت فور ريديوسيبيليتي. translation of the side of the neck of the sac. الساك طبعا فيها كونتنت، ممكن تكون intestine، ممكن تكون ممكن small intestine، large intestine، وداخله معاها البلاد سبلاي بتاعها. دي اي هرنيا. فهنا هو الديب رينج ده اهو، ده النك بتاعت الاندايركت. الاندايركت هرنيا بتدخل من النهار ماشيه في الجوانا الكنال وطلع بالسوبرفيشال رينج ودخل في السكور. ده الاندايركت هرنيا او الاوبليك الجوانا الهرنيا. ولذلك النك اوف ذا ساك بتاعت الاوبليك الجوانا الهرنيا عند الديب رينج. الاسترانجليشن is common at the deep range. Redistributability as the deep range. يعني هذه الديب رينج ده هي هنا هو الاكسترنال ايلياك ارتري، بعد كده يجي ده السايد الفيمورال ارتري. هذا الاكسترنال ايلياك ارتري ده هو بيدي برانش للريكتال شيز، يجي داخل ورا ريكتال سارتوريوس ماسل وداخل الريكتال شيز. ده الانفيريور ايبيجاستريك ارتري. الانفيريور ايبيجاستريك ارتري. هذا الانفيريور ايبيجاستريك ارتري ما بين الانفيريور ايبيجاستريك ارتري ميديالي لترابط التستوم لينجوانا ليجن. في تريانجل، هذا التريانجل ده اسمه لينجوانال تريانجل او هسل باكس تريانجل. هسل باكس تريانجل او لينجوانال تريانجل ده اللي بتطلع منه الدايركت هيرنيا ومتغطي الفلور بتاعه بالفاشيا ترانسفيرساليس فقط. فاشيا ترانسفيرساليس تطلع منه الدايركت هيرنيا. لكن الاندايركت هيرنيا بتطلع من الديب رينج مش الجوانا الكنال، تطلع من السوبرفيشال رينج يجي داخله في السكور.
ولذلك احد الفروق ما بين الاثنين يبقى واحد ان دي ما تنزلش في السكور، دي تنزل في السكور، دي ماشيه اوبليك، ولذلك ببص الاقي السويلنج اوبلونج تقول انا نازله اوبليك، ده ابص على السويلنج باص قدام هيمسفيريكال ودايركتد فورورد، انا بيطلع على طول لقدام. تمام. during operation الانفيرو بيجسد artery pulsation الاول it lies medial to the neck of the sac of the oblique area، لكن it lies lateral to the neck of the sac بتاعت الدايركت الساك بتاع الهرنيا هنا طبعا هنا النك بتطلع كده النك بتاعتها هنا، فالانفيرو بيجسد lies lateral للنك بتاعت الدايركت هرنيا، وده احد الايدنتيفيكيشن during operation البلسيشن بتاع الانفيريور ابيجاستريك فانكشن. هو في فروق كتير جدا ما بين الدايركت والاندايركت. اولا الدايركت هيرنيا ده هي تيجي في شباب صغير او في طفل صغير، لكن الاندايركت هيرنيا عايزه واحد يكون في السن 70 80 سنه لغايه ما البيف بتاع الانتيروكين والمصل يحصل يبقى فيري ويك من المصل تيجي طالعه من الهيرنيا، ويوجوالي باي لاترال اللي هي الدايركت، لكن الاوبليك كومن على الرايت سايد كومن النيلز. الثانيه مور ليس تبقى باي لاترال وفي اندر ريفيرس وبالجي فورورد انسفيريكال، لكن الثانيه اوبليك دي ما تنزلش في السكروت اللي تنزل في السكروت دي نيفر يحصل لها سترانجليشن لان النك بتاعتها وايد مش هتفرق على حاجه، لكن دي كومن هيرنيا تو بي سترانجليتد لان النك بتاعتها تطلع من الديب رينج which is سمول رينج. ديت مور كومن في الميل اكتر في الميل، لكن ممكن تحصل في الميل وفي الميل. اهم حاجه كمان ان هذه الاندايركت هيرنيا تبقى كونجنتال تبقى كونجنتال وانا بفكر انا بيجي لي هيرنيا ممكن ما بيجيليش ليه؟ في سامثينج رونج بيبقى فيه كونجنتال ساك. انتوا عارفين التستس كانت في الابدوم، التستس في الابدوم كانت مرتبطه بالسكيل بتاع السكروتم بالبرنامج، وهو بيشدها لغايه ما تنزل في السكروتم بيشد معاها البريتونيوم. هو بص الاقي البريتونيوم بيجي داخل من اهو ماشي في الوانا الكلام طالع من اهو وماشي داخل في السكروتم مع التست ويعمل ساك كده اهو والتست ساك بعد ما نشد شدت معاها الساك. الساك دي اسمها بروسيسس فاجيناليس. الساك ده هي كلها تتقفل نورمالي، لكن في بعض الاحيان ابص الاقي الحته الاوليه بتاعتها ديت تبقى بيتا ودي تتقفل كلها زي ما هي خالص ما عدا الحته دي. الحته ديت تبقى كونجنتال بري فورم ساك اصلا مولود بيه هيكح هتيجي داخله للتست في الساك ده اهي وزقها شويه بشويه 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 لغايه ما ايه توصل للسكروت. وذلك الاندايركت هيرنيا اول ما بتظهر بيسموها بابوليسين، بتبقى لسه صغيره بابوليسين، وبعدين تكبر تبقى فاليكولا تنزل في السكروتم تبقى الكومبليت او الارض. ليه؟ عشان عدد الزق البيوسيل في فورم ساك لازم تبقى موجوده في الوانا الهيرنيا اللي هي الاندايركت هيرنيا. وذلك اذا كونجنتال هيرنيا مور لاو فور سترانجليشن اكتر. تمام، لكن الثانيه ديت ما فيهاش سترانجليشن ولا حاجه. المشكله مش كده، المشكله لما بتيجي الترانسفيرس قبل ما نستعمل ارشن فايبرز
والترانسفيرسال دوكتنج معاه ارشنج فايبر بيعملوا الكونجوينت تندون. الكونجوينت تندون عامل البوستير وول بتاع المنى كمان، والكونجوينت تندون ان فرونت اوف ذس تريانجل. فاللي حامي هذا التريانجل مين؟ كونجوينت. ولذلك الهيرنيا الدايركت بتحصل في الالدر ليه؟ لان الكونجوينت تندون بيحصل له ادم خلاص ضعف من الايج، عشان كده تطلع الدايركت هيرنيا. انما غير كده الكونجوينت تندون قوي جدا يمنع خروج. ثانيا ممكن الاقي عيان عنده مثلا 30 سنه او 25 سنه وعنده دايركت هيرنيا. دي نتيجه ابص الاقي مثلا عمل ابنسكت، وهو بعد عمل ابنسكتومي كان مور لاترال شويه، وهو بيقطع في الماسلز النيرف ريلينج وانا نيرف ماشي ما بين الماسل، لكن قطع ريلينج وانا نيرف بيحصل باراسيس اللي بيجي في الكونجوينت اللي هو الصفور، فخلاص يجي لي عيان دايركت هيرنيا. بس الدايركت هنا ده تبقى يوني لاترال على مكان اللاترال بتاع الابندكس، ويكون معاها ابنسايتس اللي ممكن تحصل فيه الايه؟ الجنب ايج. ده الفرق بين الدايركت هيرنيا والاندايركت هيرنيا اناتومي. البروسيس فاجيناليس ده هي بيحصل لها اتروفي اولا كونتين سبرماتوكور، والساك ايضا مونوتو كونتين سبرماتوكور ساك الزهاير اللي هي بتاع الاندايركت هيرنيا. during herniectomy بسلك الساك، يعني الساك بتبقى الساك اهي بتاعت الهاوية وفيها الدست، ودي الساك بتاع الهاوية ونازله في الاسبوع. الساك ده هي بعد ما بفتح السبرماتوكور ليه لغايه ما اوصل للساك، اجي ماسك الساك ومسلك الساك اللي حواليه، وخلي بالي ان الباص ماشي كمان في هذا السبرماتوكور، وابعد عن الباص عشان ما يحصلش انجري ليه، وابتدي اسلك الساك لغايه ما اوصل للنيك اوف الساك. ازاي اعرف ان انا وصلت للنيك اوف الساك في الاوبريشن؟ حاجتين، ابص الاقي الفات كتر، فات كتر اللي عند الاكسترا بروتينال بتاعي، اعرف طالما الفات وانا بسلك الهادي اللي من تحت الفات الاقي كميه فات ظهرت كتيره، اعرف ده الاكسترا بروتينال فات وانا وصلت للنيك. او الاقي البارسيشن بتاع الانفيرو بس، اعرف ان انا وصلت للبروبر، لان لازم اقص الساك قد البروبر نيكست، اذروايز هسيب حته منها يحصل الكارنس او الهاد. عشان كده لازم الساك تتشال at the neck of the head. فاهمين حاجه؟ ماشي ولا؟ خليه خالص.